ابين تطلع لي واحد سهل عادي. يلا 1 2 3. طبعا اذا سويت لك كذي شنو يعني؟ الف ولام. الف ولام يعني الف ولام. خوش يلا. جاهزة رجوان العنزي؟ جاهزة جاهزة. مسلسل. مسلسل. 3 كلمات. الأولى. الأولى. أنا وأنت. الرجل. جمعهم شنو يصير؟ جمع الرجل؟ رجال. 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 يلا. كم هذا؟ كم هذا حمود؟ هذا كم سعره؟ تبيعه؟ تبيعه؟ يلا. ابيعه لك يلا. ابيعه. ايش سوينا احنا؟ الرجال بياعين. يبيعون. الرجال يبيعون. اي. الف ولام. ماكو شيء. الهواء. لا ماكو شيء. وهم. الوهم. قوليها قوليها. الرجال يبيعون الهواء. الوهم. الوهم. قوليها. الوهم. يلا. الف مبروك الف مبروك الف مبروك الف مبروك. قوليها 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 قوليها. عيزنا واحنا نقول الوهم الهواء الوهم الهواء الوهم الهواء. عاد الحين بخليكم تكلمون رجوان، انا بخليكم تكلمون رجوان. يلا عطينا رجوان. يلا. الو. هلا. من انت؟ انا جاسم. وانا حمود. وانا حمود. الله يخليها لك اياها ان شاء الله، والف مبروك ربحتي ويانا تراكي الماس. تستاهل تستاهلون تستاهلون. وناخذ اتصال. يلا. الو. ليش لا؟ الو مريم. هلا والله. شلونك؟ الحمد لله تمام، شلونك انت؟ خير الله يسلمك. تختارين جائزتك؟ ما ادري شنو. راحت التراكي وراحت الكاش 100 دينار. ابي التراكي. راحوا التراكي، التراكي باكر، الكاش بعدهم باكر. شنو في؟ في إقامة فندق الشخصين لمدة 3 ليالي، تذكرة سفر كويت دوحة كويت، كوبون إيجار سيارة فاخرة، اشتراك DSL، تليفون سيمنز أرضي، ترى تليفون ذكي يعني. حلو. okay، أبي التليفون. تليفون سيمنز؟ ايه. يلا، أرضي ترى. ها؟ لا ما أبي. يلا. لا لا خوش تليفون ترى فيه، شوفي خليني اقول لك، في بلوتوث وفي كاميرا تقدرين تشوفين اللي داق عليك المتصل، يعني تليفون كذي. كيف؟ لا لا ما ابي ما ابي. يلا على راحتك. خلاص. شو اللي تبينه؟ شو اللي تبينه؟ ابي التذكرة. تذكرة كويت دوحة كويت، يلا. يلا okay. كروتك عند محمد واختاري كرتك. يلا اختاري عندي. حمود اختار لي. اختار لك okay. يلا. توهق البطل. ان شاء الله عاد تساعدوني. يلا اساعدك. الله. مسلسل. حلو. كلمتين. كلمتين. زين. الكلمة الثانية. الأولى. الثانية. الثانية. محمد أبو منو؟ أبو يلا. أبو الأولى أبو منو؟ فلوس. شنو؟ أبو الفلوس. أبو الفلوس. لا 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 بعد مرة. أبو الفلوس. بعد عيديها مرة. أبو الفلوس. بعد مرة. أبو الفلوس. ألف مبروك. برافو عليك أبو الفلوس. طبعا مسلسل أبو الفلوس. الله يعافيك. حياة البطولة الفنانة الكبيرة حياة الفهد غانم الصالح. محمد. انتصار الشراح عبد الرحمن العقل. تفضلي تفضلي أخت مريم. وياك محمد. الكحلة عليك اليوم مو صدق. يعطيك العافية والله من ذوقك. هلا فيكم. مشكورة. حياك الله. يا هلا يا هلا. الكحلة ولا الكحلي؟ ما الكحلة اطش لي اكحلك ولا اطش لك ما ادري والله. بس الكحلي حلو صح. يعطيك العافية. راح تذكرة سفر ناخذ اتصال ونقول الو. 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 يا هلا. هلا والله. شلونك؟ الحمد لله. شو اخبارك؟ تمام؟ بخير الحمد لله. ها تختارين معانا جائزتك مرام؟ شنو في؟ الموجود. تفضل خلينا نشوف. خلينا نشوف قدامك. إقامة بفندق 3 ليالي، كابون سيارة، اشتراك DSL، تليفون سيمنز. ابي شو اسمه الاجار. الاجار. يلا okay. تختارين بس معاي أبي شيء ولا مع سهل، جاسم؟ لان هذاك اليوم خسرت انا بعد. يلا اختاري معي. okay. يلا اي كرت تبين؟ ابي بالنص. هذا ولا هذا؟ ما في شيء بالنص. يلا هذا. هذا يلا هذا. يلا هذا okay. يلا يلا. زين اول شيء انت شو اسمه وين قاعد تحطهم؟ منو؟ الكروت اللي سالناهم. اقلبهم عشان لا انت بس واحد؟ لا كان وين الباجي؟ هذيل تحت. هذيل. يلا. okay. يقول يلا. يقول حاطهم هني. اغنية اي. كلمتين. إيه. الكلمة الاولى يسوق. لا يلا الكلمة الأولى آخر. يلا انا وين رايح؟ انا وين رايح؟ آخر. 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 والله عندي مشوار محمد بروح وياي. والله حتى انا عندي مشوار. يلا الكلمة الأولى آخر والثانية مشوار، شو يصير؟ آخر مشوار. اخر المشوار؟ ما اسمع مرة ثانية قوليها. آخر المشوار. اخر المشوار. الف مبروك اخر المشوار. نبي صفقة، نبي شيء، نبي صفقة. الف مبروك. اي عاشوا. الف مبروك. الله يبارك فيك. يلا تستاهلين تستاهلين. تستاهل طبعا تستاهل. طيب. ابى اعرف وين حاط الكروت انا ابى اشوف. طبعا هذين الكروت انا حاطهم تحت. هني اي قول كذي لان هذه عشان لا توهق. اي هاك ابو الفلوس حطها بعد. اخر المشوار حطها. يلا معنا اتصال ونقول الو. طبعا مشاهدينا نذكركم طريقه المشاركة، كاف او سي على الارقام الموجودة على الشاشة. اللي يحب يدش ويانا على الهواء باجي عندنا جوائز، باجي عندنا جوائز. يلا يلا. طبعا راح تكون احنا نتوهق. إيه. okay يلا زين. مسلسل، عطنا حركة المسلسل. المسلسل طبعا كذي ركزوا ركزوا. ايوه واحد قاعد يقص خضرة سمك مثلا. سلطة. لا خضرة سمك أحلى. سلطة احلى. سمك احلى. سمك ولا خضرة ولا سلطة؟ سمك احلى. سلطة. زين عطنا ايس كريم اللي هي اغنية مسرحية. عطنا الوا اذا سوينا لكم كذي يعني وا هذا الوا. بين الكلمات. احمد وجاسم، عفوا محمد وجاسم. نعم. الف ولام. الف ولام. اسم. اسم. فوق. على. لا هذه على. فوق وعلى. هذه على. هذه على وهذه فوق. فوق طبعاً. وفي. وفي. okay في. ها يلا okay كذي. يلا معانا اتصال. الو. مريم. مريم الو. هلا. يا هلا شلونك مريم؟ هلا. الو. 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 مريم. الو. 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 هلا مريم. نعم. جاهزة؟ ايه. ايش فيك خايفة؟ مو خايفة. معي شنو؟ ركزي يا مريم شكلك نايمة. ركزي. يلا اختاري هديتك. إقامة بفندق لشخصين. شنو الهدايا؟ إقامة بفندق لشخصين. وتذكرة سفر راحت وإيجار سيارة راح وتليفون سيمنز واشتراك DSL. اشتراك DSL. اشتراك DSL 6 اشهر 1 ميجا بايت. لحظة لحظة كهي اختي. ها شلون الحين؟ حاكي منو احنا؟ الو. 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 يلا عشان وقت البرنامج اختاري هديتك بسرعة. اشتراك DSL. اشتراك DSL. الو. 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 ايه اشتراك DSL. يلا اشتراك DSL. جاهزة؟ ايه. يلا اختاري كرتك. اي كرت؟ اثنين. رقم 2. يمين ولا يسار؟ يمين. يمين. هذا يميني. يمين. يلا okay يلا. شنو هذا؟ اغنية. اغنية. okay كلمتين. كلمتين. الأولى. كم كم؟ احسب احسب. حاسب. حاسب ولا احسب؟ لما تروحين الجمعية شو تسوين؟ حاسب. حاسب. okay حلوة، اول واحدة حلوة. هذه شنو؟ حاسب شنو؟ اللي داخل شنو؟ وقت ولا تاريخ ولا حاسب شنو؟ حاسب الساعة. لا لا ساعة. لا.